المباراة الإياب يوم 29 مارس. الاتحاد الجزائري مصمم على تفعيل جميع الوسائل المسموح بها كما تطالب بفتح تحقيق. لا، هذا البيان الأول تاع الطعن. أعطينا البيان اللي يأكد بأنه لا ريكلاماسيون. هنا عاودوا يصلحوها. لا ريكلاماسيون معناتها الشكوى. لا ريكلاماسيون دو لا فاف سورا اكزاميني لو 21 افريل بروشان. نتكلم غير تكنيك، وين ننجم وين ما ننجمش خاطيني. هل ترى الفيفا تنجم دير غلطه كيما هذه؟ سبق طلع له درابو تاع الكاميرون في القطر وداروا الفوق، داروا لي تيراج وصور. الفيفا دير غلطه كيما هذه، يطلع درابو ودير تيراج. هيا ايماجينو نبداو نحلموا احنا قالنا دوكا نامن بشويه بالكذب. انا نكذب على روحي نامن دوك نامن شويه بالكذب. لا ال 21 هاد اللجنه ولا واش يسقي لها سمير ديسيدي والماتش يتعاود. كما صافيتر هذه لا فيفا يا اخي، ماشي غير هذا الماتش. لا وكاين السنغال مع مصر. نهضر على بلادنا احنا، نهضر على بلادنا. هيا يتعاود كيفاش؟ عاودوا لي تيراج وصور، عاود نحي درابو. وين راكم هذا؟ عليه انا نعطيك سؤال واحد اخر. انا في المشروع اسكي دبوا لي جان دبدبوهم ولا مساكن. انا صباح حبسوني، ماشي واحد لازم يحبسوني، واحد 6 ولا الماتش يتعاود لو 21 نستناو. ما حبيتش نهضر، سكت وجي طلع. واش تهضر معاه؟ تهضر. كاين واحد كان يستنى بلي لا فيفا تنحي لا روسي من لي زيميناتوار دو لا كوب دي موند. كاين؟ لا هذيك سي بوليتيك. لا كاين نص قانوني؟ لا ما كاش قانون، ماشي بوليتيك هذه. صح هذه ثاني سابقه. لا ماشي، سامح لي هذه نقول لك، انا مانيش نقول لك حتى تصرا هكذا عليك. لا هناك سوابق تقدر ماشي كيف يا سمير. هذه سي بوليتيك. هذه سقاولوا الرؤساء اللي راهم يديسيديو في الاخر. سقاولوا قال لا روسي ما تشاركش. سي بوليتيك. ماشي في القانون. ماشي في القانون يقول لك ما تدخلش السياسه في الاخر. بصح هنا بصح هذه واضحه. بصح هنا البروبليم انتر سي فيفا بيناتها. لي ماتش تاعها هنا زيد تروح كاع. هذه سي بوليتيك، ما كاش اللي يهضر. مي هنا سي لي ماتش تاعها داروا التيراج، طلع درابو ومن بعد هذيك واحد كوميسيون تقول مي اسك سي جوست عليه. اسك سي جوست غدوه تعترف باللي لاربيت خربها في هذا الماتش وليكيب وريزولتا يقعد انطق. ان شاء الله ربيت اسكو خربها. هذا هو المشكله. انا نهضر باسكو يجيبوا ولا يديروا، اسمح لي، ولا يديروا كيما تقول رابور بلي لاربيت ماشي خربها. هلك كاع يعاقبوه غير هو. لا هذه يعني داكور معك. حنا لينا نطلبوا الماتش يتعاود. هذه اللي كنا نطلبوا الماتش يتعاود. تروح للطاس لجنه التحكيم الدوليه ما عندهاش دروه تقول لك عاود المباراه. باش اون اوغي بوزوان من القدام بحمودي واكس ويكرا كومبيتونس. جوري ايمي لا كيسيون اللي بوزيت لكم. ساتاك لي ريزو سوسيو، ساتاك ان شامبيونا بوري. لي جون هربوا، حمودي هرب، الناس هربت، احنا ما كاش واحد ما كاين في الفوتبول. شوف شكون المنظومه اللي راهي في كره القدم في لي كلوب او نيفو فيديراسيون اللي جيتو. على لي ريزون ساتاك با سا توش لالجيري، سا توش با ليكيب ناسيونال. اليوم غدوه يانونسي ال 21 يقول لك خلاص ما كاين والو، يليميني لالجيري. نستناو بروشان ماتش وقتاش تلعب لالجيري، ومن بعد نبداو نشوفوا ولا ناتاكيو اكس ولا ايكغيك. ولات ان جو. الور كاين شامبيونا بوري. رانا هم يهربوا في لي زالجيريان كومبيتون اللي راحوا للخارج، راحوا واللي راهم في الجزائر جابدين، والناس اللي راهي داخله. صحيح ساتاك باسا ولات ان جو، ولا دي جروب يساتاك من الناس، ولات تدي في الدراهم. انا ندافع عليك تعطيني دراهم، انت ندافع عليك نرفعك، انت هو البونديو. قريب ندير لك ستاتيو باش نجي نعبدك، ما نعبدش الله اللي نخافوا. هذا هو المشكل. دوك بوزي لا كيسيون تاعك. والله بعيدا عن الامور القانونيه، هل تامن انت، هل في قرارك نفسك مازال عندك امل بانه ومن بعد نشوفوا السونداج تاع البيبليكا اللي راح يكون مفاجئ جدا، هل مازال تامن بان المباراه قد تعاد صراحه؟ انا ليا انا ماشي جو با تعاود، وان شاء الله نكونوا غالطين. ان شاء الله نكونوا غالطين. انت ما تعتقدش بانه انا ما نتكلمش على هذه. انا جوري مي دوكا قلتو كلمه، قلتو
انت ولا رشيد اللي مش عارف، قال محرز نبوستيوه شويه. انا نقول لك لا، قبل ما تبوستيو محرز تكلموا كيفاش محرز في سيتي عنده سيلفا، عنده هذاك دخان، عنده كاع يلعبوا له يجيبوا له البالون. محرز والو ما دارش، ما كان حتى واحد يجيب له البالون، بصح واحد ما تكلم على شكون اللي لازم يجيب له البالون. اهضروا معنا تكنيك، خليوا البروبليم هذا لا فيديراسيون، لي جورناليست يتكلموا عليه في حقهم، تكلموا خلاص. بصح ما نبداوش ندبدبوا في الناس، نتكلموا بروبليم تكنيك. حنا اللي داروا الطعن وداروا كذا وكذا، استناو لو 21 لا عاودوا الماتش، نخرجوا نفرحوا، ما عاودوش الماتش. بصح نطريو دركا علاش محرز ما لعبش مليح؟ محرز اوكي، بصح اسكو محرز كاين اللي يجيب له البالون؟ اسكو كاين اللي يجيب؟ ما يتكلموش على ما كاش فارغ كاع، ما يتكلموش على الغلطات التكنيك. الناس خايفه تتكلم تكنيك. يا رب العباد، انا مانيش فاهم علاش. شكون هذا اللي خايف؟ من شكون؟ وريونا شكون من خايفين. من خايف مانيش فاهم. انا تكنيك، انا نتكلموا تكنيك. انا نتبع في فرنسا كيفاش يتكلموا الاخرين بالدراهم. الناس حرين، ناس حرين بورتو ما يمنوا بوالو. مين ناس حرين عندهم شخصيه، يزون بيرسوناليتي. حنا الناس خايفه تتكلم تكنيك. يا عجبة الله، يا عجبة ربي. استنى نشوفوا ولا لاجيري تيليمينات، نشوفوا منا القدام واش راح يصرى. ونفكركم والله، غير نفكركم كاع، نفكر كاع الناس هذه اللي يكونوا التكنيك كيفاش يدخلوا فيها الناس. تما نفكركم قدام الشعب الجزائري. واضح. نروحوا للسونداج. السونداج هل اللي يقول هل تأجيل أو هل الجمهور يامن بأنه الفيفا يوم 21 ماي ترى بأن قرار الفيفا يوم 21 ماي سيكون في صالح المنتخب الوطني؟ لا، 55%. يعني الجمهور ني با كونفيون لأنه قرار يكون في صالح الجزائر على مستوى الفيفا. 55% من أكثر من 15,000 على ما أعتقد اللي قاموا بالتصويت كلهم ما راهمش كونفيون. يعني أنا حبيت نسقسيكم انتم اللي القانون عليه بصح انا القانون تاع الفيفا عليه، اسمح لي ما نهضروش مع بعض. القانون تاع الفيفا يقول بلي تعاقب الحكم الا اذا جبت بروف بلي تلقى رشوه. هذا هو القانون. اذا تلقى رشوه انا لو كان يا رضوان انا بحثت في هذا القانون والله ما لقيته. انا خلينا مع القانون بلي لازم تكون رشوه. لازم تكون رشوه. كيفاش ما كاش قانون هذا؟ كاين قانون بلي الاربيط كي يغلط تعاود الماتش. ما كاش قانون. وكاين قانون كي تكون حرب لا روسي تخرج. يا هناك اجتهادات، يا دي كا اجتهادات يقدروا يديروا ديسيجن. اسمعنا الله يزيد خلي راشد هذا. دوك انت دخلت لنا هذه سينتيسيون، هذه بوليتيك. صح، مي ايماجين انت غدوه اما لك يا راك تهضر. دوك نهضروا ماشي غير بالمكشوف، فات المكشوف. غدوه بوتين كيما قالوا انا ما سمعتوش، قال لهم اسكو يوراي مونديال، اما لا هو يطرطق الحاله ما كانش مونديال. نقولوا له اسكو قال بوتين عنده الحق. ما ندخلوش في السياسه، خلينا في السياسه نقعدوا انتر. وما يزيدوش يقولوا لنا برك الفوتبول. نسقسيكم كي نسقسيكم نبوزي لا كيسيون، نبوزيها كاع الجزائريين كاع. تما دوك حنايا لافاف دارت هذا الريكور تاعها، دارت حنا نقعدوا دوكاتيك في الشارع، في الديور، في الرقاد، في لي بلاطو، نقعدوا نهضروا غير بيت ماشي بيت بيدو دخلت. هذا هو. احبطنا لواحد المستوى. فكرتوني في واحد الوقت كنا نريحوا في القهوه هكذا في الحومه ونبداو يهضروا على الماتش تاع البارح وداروا منا ومنا ومنا. انا نقول لك الماتش وين يتعاود لورسكو الفريق تاعنا يولي يلعب كيما في 2019. يولي تشوف عندك ميليتير يلعب كرة القدم، تشوف لي زاري لاتيرو يطلعوا، تشوف لي زيلي يتحركوا. انا هذاك هو المقابله الماتش اللي حبيت يتعاود. ماشي الكاساما وباساما وجون سي با كوا. ماشي هذاك هو المشكل تاعي انايا. انا المشكل تاعنا هل الفريق تاعنا قنعنا مع الكاميرون ام لا؟ هل لعب مليح؟ هل بلاكوب دافريك لعب مليح؟ هضرونا تكنيك. اسكو خليو هذاك وتكلمتوا عليه نجوزوا التكنيك، نهضروا على التكنيك. اسكو لعبنا وعلاش وكذا وهديه ما اي لاعب في العالم ميسي ماهوش يلعب مليح في بي اس جي، راهم يتكلموا عليه ماهوش يلعب مليح. بورتو نورمالمون ممنوع تقول على ميسي ما يلعبش، ما يلعبش مليح، لان ميسي 34 ميسي دا 70 بالون دور، ميور جوار انتر بلانيتير.
تجابش، ولكن سي لور دروا يقولوا صح. هنايا الناس يتخاف. صح. ولينا رشيد تقول يا عجب وش يقول سمير عنده الحق. انا نتكلموا من الجانب التقني، وكاين البعض يقول لك ما لازمش نتكلموا، نبقاو نتكلموا الى على قاسامه. احنا قلنا قاسامه اخطاء قاسامه، ولكن كي نتكلموا على تراجع المنتخب الوطني ماهوش حرام. تكلمنا على طوبه. لماذا طوبه لم يكن اساسي بما انه اريير غوش؟ الوغ كو عطال كان يجي ليروتري عنده رجلو الغوش عقونه، كي يدير ليروتري يخرجوا. لو كان لعب طوبه احسن، وسط الميدان كان غائب. ما فيهاش عيب لما تتكلم على الامر هذا. رجعت كانها جريمه، ما تتكلمش عن المنتخب الوطني. لا نقول هذه الكلمه. تفضل. انا نقولها باش العشاء نضرب شريبه باذن الله مليح. صاحر ماشي تضرب طعيمه. قبيله رشيد قال كلمه وصح. واش قال؟ قال الفريق الوطني هذا كي قلت له انت علاش مي سبورتور يقولوا تعاون مرض وكذا، قال الفريق الوطني لانه فرحنا 2019. صح. وزيد الباركور هذاك اللي كان يربح. قلت دخل البونور السعاده القلوب الجزائريين. صح. انا نقول لك كوب دافريك الى كوب دي موند دخل لو مالور. صح. هذه فولو دير وسي وعلاه نقعدوا غير نهرفوا نكذبوا على الناس. حرام علينا نكذبوا على الناس. نحكوا على منتخب 2019 بونور. مدلنا دي بونور احنا الشعب كاع، مدلنا دي بونور 2019 سي دي بونور، سعاده كما تقولوا. سعاده. صح. بصح من بعد ذاتك واش جانا مع ما تكلفناش ميم باترون صاب. واش جانا كاش لو كونتر لو مالور كاش تقولوا بالعربيه. لو مالور سي الحزن. جابنا لهم فرونسي خير تجي شاي مليحه. حزن بزاف يا سيدي. نعطيو شويه جاب لو مالور لا تريستيس مع الكاميرون كيف جابنا لو مالور دو فوا لو مالور اون فوا لو بونور. الناس تقيموا لكم راكم خارجين على الفرص. على الماتش يعني في اسبوع. احتضر مني صحفي باش نتيري على لي جوار. انا ما نتيريش انا ولا تسمح لي رشيد ولو اليوم ضارب فيستا ما شاء الله حتى، ولكن نجاوب في هذه. انا ما نحملش هذه الشوفه. قال رشيد بعد المصادر شي ناس هكذا، بعد شي ناس قرب من الناخب الوطني غضبان عليهم. انا ما نامنش هديه. انا كان نقول لك انا واحد الجماعه قالوا لي كدا ونفابريكي كذبه قد بن حملاوي. انسان كي يكون غاضب يدوا له يدير وما فيهاش عيب. غوارديولا ان مومون دوني كاع على محرز بوسطع دوفون لا بلانيت حركوا. il a bousculé devant toute la pour lui rendre service. Il lui a rendu service محرز ولا في المستوى. صح. يا اخي هكذا. بعد تقول لي بعد المصادر ما نخدموش. انا ما خرجتش. واحد الوقت 20 هي 20 طون كنا عايشين بالبريه والكادر وكذا. ولينا مسخره. دوكا من البوليتيك هذيك تاع 25 لور لا ميم شوز كو دركا. من بعد مصادر ما قالوش خويا. انا نحب نسمع بوحنيكه كي يهضر، نسمع بوحنيك. ما تجيش يقولوا لي مقربين تاع بوحنيكه، ولو انني مقرب. انت راك قريب بصح انا ما تامنيش. امن بوحنيكه كي يهضر كاع كذب هذا. خلينا